يمسجن زايد سلام طعنا هذا اللي زخوركم تملكتنا نزعلت زحرنا محصرت زينات حيزة قريبة لكم مكتطالكم عديمة فلمام بريزيدنت جيزام محدار تجراي تادس ورده مسوانا مكايد سرحان بريزيدنتن أقلقلوت ترادو كاثوليكاويت بيت كريستيان سين كال هنستمرح جوجللوه أب تقلال سبوا حاجة زده بزتا أكايدوم بريزيدنت تادس ورده أقلقلوت ترادو كاثوليكاويت بيت كريستيان ناب تجراي أبناء هيوت مدحن سراحتي قرب مقبي مرقاص وحسنة مقبي هنساتن حدثات أبيات تمرتي أقلقلوت صرويز ستماين كالوتن بركز ولنت فتاتن سراحتن نزبركتهم عبيت دقفات مسقانا زقربو خوينهم حزوون أب تقراي زلو كل مدايوت ساقماتن حسراتاتن كساب زفتاح كامناي هيسوت سباو حاقز كسابناي داق محويتن هنساتن تمزابلتي كساب ناب نبور بوتوم زملسو دقفهم أتناخيرهم نخوق تسللو سويعم بريزيدنت تادسه قلقالو ترادو كالتوليكاويت بيت كريستيان مس عالم لخاوت كالترادو لمعات أمريكا بمتحببار بفلاي أب تقراي بسنك كويناتن الدركن أب كبير حادقا نزوه دقا حبرت سب هتسو سباو حاقز بمهاب ولا بايتا مزلو أزيو خبيت أقام زي متاتن انتخونا كوينقنا نقولو استقبر الدقاف كمسقنن تتناخيرون قصلن ساوعي تقريبهم مس منقست فيدرال بمتحبار يسرحو مهلاهم زقلسو بريزيدنت تادس ورده بفلاي تمزابلتي وحسن أومن دحننتهم تحالين أب مربتهم نكملسو بمقبار بتقرات يسرحو مهلاو قليسهم وانا مكايد سرحن بريزيدنتن أقلقلو ترادو كاثوليكاويت بيت كريستيان سين كالهان ناي زوباتات مبرقن دوبوبن أفريكا دايركتر ماتيو ديفيدن دايركتر أقلقلو ترادو كاثوليكاويت بيت كريستيان أب إثيوبيا أتو زمدي زودين أبتي مس بريزيدنت تادس وردز تقبرزت كمستراخبو بيت صحفة بريزيدنت حبيرودلو أب كتما مغلا كفل كتما حدنت تابع سمرت زركب ملوك قدماي برك بيت مرتك سانات زر زلو حصرت ممهار كفلتات نمقلال زخل بالعلي 24 مليون بر 18 زمناو ممهار كفلتات زحازه حدا بعل 3 دبر هنصاي هنص كم زلو رئيس ممرت بيت تمرتي ممهر جبر اغزابير جبر ميكائيل غليصوم ابز عامت اب ملوك قدماي برك بيت مرتك سانات 986 دكانستي زركبوم كلتا 206 تمهارو اب كيد ممهار مستمهار كم زركبو زغلصو توم رئيس ممر بزح تمهراين ممر كفلتاتن كمتاتن كم زي كاله غليصوم نتي صقم ممهار كفلن مفتاح دما بقرقرو غيزاو ممهار كفلتات بمهناص يمهرو كم زلو وسيخوم غليصوم زي صقم اب قمت بمئتاو ممحدار كتما مقلب زمدبو لعلي 24 مليون بر حدا زمناو هنصا بكيد هنصت كم زركب بمحبار زي دما مچو هاو كيد ممهار مستمهار بمفتار زلعله ترغم الله ويلو حبريتان ركبن كتما مقلب أب كتما شرارو بدقف بروجكت المعاتاو ملاش نصلوا من مزبال مشلان سليطن بكلاستر أبززر وحارستوت تمكرو عودت تساليتهم حبريتان ركبن كتما شرارو كم زحبرو عودت مرأياب زخونو حارستوت تمكرو لووطن مكياد زعلم يلو بروجكت المعاتاو ملاش نصلواتات من مزبال أب قرن أفريكا ببنك عالم زدقف تبقسو خوينو سدتنياتات أبزتا أنا قدو كبابتات محبراو أقلقلوت قطباو عدلاتن من محدرا كبابن ممحياش زعلم بروجكت كم زخونه حبريتان ركبن كتما شرارو أب زل أخو صبصاب حبيرو بجنوسايداو كينات زعنوات تكالات ماينا بنبور نمملاس تكالات قبرت سناين جيزا ممحدار تقراين تواديدوم كسرحو كم زقبات قليزهم أمرارحا زبا سمين معراب تقراين تكالات قبرت سناين استساتفلو أب قرب مستماي زدهب مدرخ أب كتماشرن داس اللاسة ساليتهم أب ورداتات زبا سمين معراب تقراين قطرن زين عقان ناقطاتات ماي بتكالات قبرت سناي ولا كوانت تتسقنا بخباب من محدارات استماع خلاب زي مخانن أب تبصحنت سقم كم زلو تقليزهم حلافي بيرو ماين انرجن تقراي ايت تخلاي قبر مدن كم زقلصوه زنبره شفان ماي بسنك كوينات ناب 15 مئتاو كم زوردن تكالات قبرت سناي مسجيزاو ممحدار تقراي تواديدوم بمسرح
ናብ 37 ሚእታው ከዓቢ ከም ዝኽኣለን ብቐጻሊ ተጠናኺሩ ክስርሐሉ ኢሎም ኣመሓዳሪ ዞባ ሰሜን ምዕራብ ትግራይ ኣይተወልደ አብርሃ ገብረ ጻድቕ ብወገኖም ዝዓነዋ ትካላት ማይ ዳግም ናብ ኣገልግሎት ንምስግጋር ምምሕዳሮም ምስ ትካላት ገበር ሰናይ ተዋዲዱ ከም ዝሰርሕ ገሊጾም ከም ጸብጻብ መሳርሕትና መለስ ኣባዲ ኣብ መወዳእታ ድማ ካብ ወፃ ዝረኽብናዮ ዜና ዓረፍቲ ነበር ቀዳማይ ሚኒስተር ሃገረ ኬንያ ራይላ ኦዲንጋ ኣብ 80 ዓመቶም ዓሪፎም ፖለቲከኛን ነበር ቀዳማይ ሚኒስተርን ሃገረ ኬንያ ራይላ ኦዲንጋ ብዝሓደሮም ሕማም ልቢ ሕክምናኦም እናተኸታተሉ ድሕሪ ምጽናሕ ኣብ 80 ዓመቶም ካብዚ ዓለም ብሞት ከም ዝተፈለዩ ሮይተርስ ጸብጺቦም ንሕልፈት ህይወት ራይላ ኦዲንጋ ስዒቡ ፕሬዚደንት ዊልያም ሩቶ ንሸውዓተ መዓልቲ ዝጸንሕ መዓልቲ ሓዘን ኣውጆም ኣለዉ ክቡራት ተመልከትና ንዝዕለት እዚ ዝሓርናዮም ሓጸርቲ ዜናታት እዚኦም ነይሮም ስለ ትምክትታልኩም ክብረት ያብልና ሓዚና ብመሳርሕቲ ዛይት ተስፋይ ክመልሰኩም ብኣይ ወገን ሰጽቦ